السلام عليكم. إن شاء الله يكون بخير. هذا الفيديو راح يكون فيديو تعليمي عن كيفية معادلة شهادة الهندسة وأخذ الترخيصات المناسبة للعمل داخل أمريكا. الفيديو هذا راح يكون مفيد للمهندسين العرب، المهندسين العراقيين بشكل خاص، لأنه تجربتي أنا شخصيا بهذا الموضوع كانت من داخل العراق، وكذلك المهندسين الموجودين داخل أمريكا. بالبداية أنا يعني كنت أعمل مهندس نفط داخل العراق، فلما فكرت وإجت الفرصة أنه أهاجر لأمريكا بديت أشتغل على هذا الموضوع وأبحث بيه وأدور. للأسف المعلومات كانت كلش قليلة بالبداية، لأنه الأشخاص اللي داخلين بهذا المجال كانوا كلش قليلين. فبديت أبحث عن أشخاص معينين، بديت أبحث باليوتيوب، يعني حصلت مساعدة الحمد لله من بعض الأشخاص. وقبل ما أتعرف على أي شخص بحثت وفتحت حساب على NCEES اللي هو National Council of Examiners for Engineering and Surveying، المجلس الوطني لممتحني الهندسة والمساحة. هذا موجود على جوجل، تقدر تسجل معلوماتك الحساب عن طريق جواز سفر ساري الصلاحية إذا كنت خارج أمريكا، وإذا كنت داخل أمريكا فتفتح عن طريق رخصة قيادة عادي. المهم يكون الاسم مطابق فقط. ال NCES هي عبارة عن منظمة أمريكية غير ربحية مسؤولة عن وضع وإدارة اختبارات الترخيص للمهندسين والمساحين مثل ال FE وال PE اللي راح نتطرق لهم. هي هاي الخطوة الأولى، إنه أنت تفتح حساب عن طريق ال NCES. الخطوة الثانية طبعا كانت شوية صعبة، لأن الجامعات والكليات العراقية ما تعرف هذا الموضوع كلش هواية، بعدها مو فاميلر وياه، يعني ما مألوف الموضوع إلها. فالأفضل إذا تشوف صعوبة مثل حالتي أنا، يعني أنا طلبتهن مرتين وصار عندي تأخير كلش هواية بسبب إنه العميد بوقته كان يقول لا خلي هم يتواصلون وياي حتى أنا أنطيهم معلوماتي وأنطيهم هاي الأمور. لكن بعد فترة وبعد البحث والتقصي عرفت انه بعض الامور ما تحتاجها. مثلا وثيقة التخرج ما تحتاج تصديق من الخارجية اللي ياخذ شهر ونص. جدارية كنا ناخذ اللي احنا نسميها جدارية بالعراق، هي دبلومة، ما يحتاج تاخذ تأييد تخرج عادي. وبعض الحالات يعتبرون وثيقة التخرج الإنجليزية الأربع سنوات تعتبر هي شي يعني يكفي عن الباقيات. وفد اكو ترانسكريبت ريكويست تسحبه من ال NCS، توديه تحط بيه معلومات العميد ورقم تليفونه والايميل. بوقتها العميد رفض، قال خلي هم يراسلوني يلا انطيهم. فهاي كل هالامور كانت اخطاء بالنسبة لي لان جديد وما اعرف بالموضوع. فبعد البحث وتجارب الناس اللي موجودة عرفت انه هم يحتاجون 3 شغلات منك. ما يحتاج تروح تسحب ترانسكريبت ريكويست، حتحتاج وثيقة تخرج باللغة الإنجليزية لمدة وثيقة تخرج ل4 سنوات باللغة الإنجليزية، أكيد كلها بالإنجليزي، سيلبس، وتأييد تخرج. هاي 3 شغلات تخليهم ميل، دزهم DHL أو أي شيء ثاني لأمريكا. خلصنا من الخطوة الثانية. الخطوة الثالثة، بعد ما توصل الأوراق يمهم راح تدفع مبلغ ما أتذكر بالضبط، بس كان أما 250 أو 350 دولار بهالحدود هاي. فتدفع المبلغ وتنتظر يعملون evaluation أو تقييم للدروس والمواد اللي أنت ماخذها على مدار هاي ال4 سنوات، حتى يشوفون شنو المواد اللي تكون ناقصة يمك وهم ماخذيها بأمريكا. عادة بالدول العربية والعراقية راح يكون ما عندك نقص بالمواد الهندسية، لأنه احنا ناخذ مواد هندسية أكثر منهم. يكون النقص عادة بمواد الجنرال education ومواد الهيومن رايتس، الديمقراطية، ديمقراطية حقوق الإنسان. هاي الأمور يكون عندك بيها نقص. فبعد ما مدة معينة، يعني ما تطول، من 2 إلى 5 أيام أتذكر، يجيك PDF إنه عندك هاي المواد نقص لازم تعادلها. هم يعتمدون على نظام الأورس، احنا نعتمد على نظام اليونتس الوحدات. فيقول لك هالقد أورس هي نفسها اليونتس. هاي تاخذها عن طريق برنامج ال ABET، لازم يكون نظام معتمد. ال ABET اللي هو Accreditation Board for Engineering and Technology، مجلس الاعتماد للهندسة والتقنية، اللي هي جهة معتمدة دوليا تقيم وتعتمد البرامج التعليمية بالهندسة والعلوم التطبيقية والتكنولوجيا.
حتى تضمن إنه هاي الدراسة اللي أنت درستها جودتها عالية ومطابقة للمعايير الأكاديمية والمهنية المطلوبة. بعدين تدور على جهة معينة ممكن تعطيك اعتماد ال ABET، أو ممكن تعتمد على نفسك وتدرس وتاخذ كورس حسب المكان اللي أنت موجود به، من ثم تختبر. بالنسبة إلي يعني كان عندي 8 ساعات نقص أو 8 يونتات، خذتهم خلال 1.5 إلى 3 أشهر، مواد إنجليزية وفيزياء كان عندي كذلك، فيزيكس. فاختبرتهم والحمد لله نجحت بيهم. بعدين الكلية اللي كانت معتمدة من ال ABET بعثت النتائج لل NCS. ال NCS هنا يسوون فد شيء اسمه Re-Evaluation. Re-Evaluation اللي هو إعادة تقييم مرة ثانية، وهذا عليه $100 إضافية. تنتظر عدة أيام، راح يجيك إيميل PDF كذلك إنه أنت خلاص انتهى التقييم مالتك، حاليا أنت خلصت المعادلة الشهادة، حاليا راح تكون مؤهل للدخول اختبار ال FE بعد ما تقرأ له طبعا، يعني لأنه اختبار ال FE يعتمد كذلك حسب البورد اللي أنت راح تمتحن به، هل إنه أنت تحتاج تعادل الشهادة قبل ما تدخل اختبار ال FE أم ما تحتاج. يعني مثلا بالعراق ما عندنا أي مكان ينطي الاختبار أو تقدر تمتحن الاختبار به، لازم تسافر لدولة ثانية. مثلا على سبيل المثال مصر بها مكانين، ال EES وال AUC. ال AUC الجامعة الأمريكية بالقاهرة، هاي لازم تكون إذا اختبرت بيها لازم تكون محصل على المعادلة ومخلصها. بالنسبة لل EES اللي هو نقابة المهندسين المصرية، هاي ما تتطلب معادلة الشهادة، يعني ممكن مباشرة تقرأ وتدخل اختبار ال FE، لكن تحتاج المعادلة قبل دخول اختبار ال PE. الخطوة الرابعة هي تحديد القسم المناسب بال FE، لأنه مثل ما نعرف أنه ال FE هو 6 أقسام: FE Chemical, Mechanical, Civil, Electrical, Industrial and Systems، وال FE Other Disciplines. أنا بالنسبة لي مهندس نفط، فما كان أكو نفط موجود، فقط بالبي تكون الاختصاصات أكثر، لكن ال FE والامتحان الأساسي ما بي هاي الأمور، فاختاريت الأذر. صح كان بي مادتين إلا 3 مواد مختلفة، لكن هو الأنسب، العام يسمونه هو أنسب إلي يعني. وممكن تختار أي FE ما يضر يعني عادي. يعني أنا مثلا نفط كان واحد صديقي مصري أعرفه ميكانيكي، قال الميكانيك أصعب بالنسبة لي، أخذ ال FE أذر، فحسب اللي يلائمك أنت. الكورسات موجودة عدة كورسات، أكو عربية وأكو أمريكية. الأمريكية شوية تكون غالية، تقريبا $1000 فما فوق. العربية عندك المصرية 3 كورسات اللي أعرفها أني سامع بيها. كورس الأول ال GEC صراحة اللي أني دخلت وياهم. ال GEC يكون تفصيلي جدا طويل، عادة يطول الوقت المحدد مالته 5 أشهر، لكن هو ممكن يوصل 7 إلى 8 أشهر. الكورس تفصيلي جدا، يعني يشرح لك خطوة بخطوة، يفيد الناس اللي صار لها فترة طويلة ما دارسه. لكن صراحة لما دخلت الاختبار شفت يعني الكورس كان أصعب مراحل من الاختبار. يعني أنا بقيت فوق السنة أقرأ يلا قدرت أدخل الاختبار، لأن الكورس كان جدا ضخم جدا متشعب، لكن ينطيك كل الأفكار اللي ممكن تجي، وأغلب الأفكار، ما نقول كل الأفكار لأنه كان أكو أفكار هواية بالاختبار جديدة. طبعا الكورس الثاني اللي هو كورس ياسر شعبان أو يسمونه Engineering Tracks، هذا يطول 12 أسبوع، يعني مختصر أكثر. اللي ناس دخلت بيهم قالوا كورس زين. الكورس الثالث هو كورس مستر FE خاص فقط بالمدني، FE Civil، 4 أشهر، وعندي أصدقاء دخلوا بيه وقالوا الكورس كلش ممتاز، ويعني ينطونا تقييمات عالية صراحة. خلال التحضير صراحة يعني المادة كانت مو سهلة، يعني ما يقارب 15 مادة حتقراها كلها وتختبرها بنفس اليوم، يعني أخذت فترة كلش طويلة وياي بالقراية والتحضير إلها، ولازم تتعلم هواي أمور بالنسبة للكالكوليتر تريكس. الكاسيو بها عدة أنواع محددة فقط، بس الشائع هو ال FX 991 ES Plus، ممكن تستخدمه بالاختبار.
هنا تبدي تقرأ للاختبار، تبدي تتعلم هواية أمور شوية شوية لحد ما تكون مستعد للاختبار. ممكن تاخذ أسئلة تشتري أسئلة من ال NCES. تشوف موجود بالريدت تلقى بعض الأسئلة منا ومنا، يعني تحصل هواي أسئلة وتكون إن شاء الله جاهز لدخول الاختبار. نوع الاختبار بالنسبة لي كان شي جديد، لأنه أول مرة أنا أحدد يوم الاختبار ووقت الاختبار. فالنقطة الخامسة اللي راح نجي لها هي تحديد موعد الاختبار. أهم شي إنه أنت يكون عندك مجال، وإنه أنت تحجز، كل ما يكون تحجز من وقت أكثر أفضل. يعني مثلا قبل بشهر شهرين لما بديت تراجع تحجز، لأنه عادة يكون مكانات وأيام كلش قليلة. يعني مثلا أنا حجزت عن طريق ال AUC اللي هي الجامعة الأمريكية بالقاهرة، امتحنت بمصر، سافرت للامتحان طبعا. فمرات تلقى كلش هواية مجال، مرات ما تلقى، فتحدد موعد أفضل على مود الفيزا وغير هاي الأمور. طبعا بالنسبة لمصر شوية غالي كان، يعني الجامعة الأمريكية أخذت $300، ال NCS يأخذون $250، وراها عندك أمنية كذا مبلغ وسفر وفندق وغيره، تقريبا بين $1200 إلى $1300 بالنسبة إلي. موجود بغير مكانات، يعني تركيا ما حبيت أروح لها، مع العلم أنا مسافر لها 4 مرات، بس ما حبيت أروح لها لأن شوية اللغة، عائق اللغة يعني. موجود بالشارقة بالإمارات، فأنت تركز يا مكان تريد تروح له وانتهى الموضوع، تحجز وتدفع كل الرسوم وتسافر على بركة الله. النقطة السادسة هي يوم الاختبار. طبعا الاختبار يحتاج عدة أمور. أكيد الإنجليزي ما نحكي بيه، يعني هذا شيء أساسي، مو شرط تكون فلوينت لكن تكون متمكن من اللغة. يكون عندك تايم مانجمنت عالي، إنه تقييم الوقت، تعرف قيمة الوقت. لازم تكون سريع وذكي بنفس الوقت، وتعرف تربط بين مادة ومادة. يعني ممكن تحتاج مادة حتى تحل بمادة ثانية مثل الستاتيك والدايناميك. طبعا هي 15 مادة بالاختبار، كل المواد اللي انت اخذتها بالمرحلة الاولى والثانية، الماثماتيكس، الستاتيك، الدايناميك، ميكانيك اوف ماتيريالز، الثيرمودايناميك، الفلويد. يعني هواي مواضيع كانت بالأول والثاني. أنا أعتبرها المواضيع الثقيلة بالنسبة لنا، لما نوصل للاختصاص تكون مواضيعنا أسهل من هاي المواضيع. ما أعرف بالنسبة إلي هذا يعني الكلام. الاختبار عادة راح يكون 5 ساعات و20 دقيقة. إذا توزعها على 110 سؤال، هاي الأسئلة حتكون كل سؤال بالضبط 2:55 ثانية. ف3 دقائق أنت لازم تقرأ السؤال، تعرف شنو معناه وتحل. فالاختبار مو سهل، وبنفس الوقت مو صعب كلش، مو مستحيل. فأنت تقدر تعبر الاختبار إذا قرأت بالشكل الصحيح. طبعا الاختبار ينقسم جزئين، يسمونه المورنينج والإيفنينج. فلما تبدي أنت تختبر الاختبار الأول أو النصف الأول، تقريبا 2:40 دقيقة، يعني هو بأعداد تنازلي، 2:40 دقيقة. بعدين يكون عندك استراحة 25 دقيقة. هاي 25 دقيقة إذا أخذتها أو ما أخذتها ما لها علاقة بالوقت. يعني على سبيل المثال تقول لا أنا أريد هاي 25 دقيقة، لا، هو ماكو هيك. تاخذ 2:40 دقيقة، تبقى عندك 25 دقيقة أخذت بها بريك، تروح تطلع البريك وترجع تكمل 2:40 دقيقة الثانية. بعد الاختبار تنتظر ما يقارب من 5 إلى 7 أيام، تطلع النتيجة، يرسلوها عن طريق الإيميل. للأسف أني بالمحاولة الأولى ما نجحت. كنت يعني جايب درجة 53، على ما أتذكر 53 كانت، ما عبرت الاختبار. الاختبار بيه عدة أمور، يعني من ضمنها أنه هذا كيرف يستخدمونه. لو كان عدد اللي مختبرين وياك درجاتهم عالية تصعد درجة النجاح، لو كان عدد المختبرين درجاتهم قليلة تنزل درجة النجاح. يعني أنا شفت في مرة من المرات شخص كان جايب 63 وما ناجح، وشخص على ما أذكر كان 68 وما ناجح. يعني كان الموضوع غريب. فأنت تخلي في بالك أنه 70 فما فوق يلا تنجح. الموضوع هنا مو رسوب. يعني حتى لما كانت النتيجة بعثوا لي إياها كانوا failed، ولما فتحتها
كان مكتوب unsuccessful attempt، محاولة غير ناجحة. فأوكي، أني لما أقرر أنه أني فشلت وما أحاول مرة ثانية، هنا هو مكان الفشل بأي شيء بالدنيا. أنت لما تقرر تنجح إذا بقيت تحاول، بس لما تيأس تفشل. يعني أنا هواي شفت على تطبيق ريدت، تدخل أشوفه تطبيق كلش مفيد طبعا بجماعة ال FE وال PE، بس الأكثر ال FE. فلما دخلت شفت يعني بعض الناس يختبر 7 مرات، وبعضهم حتى شفت شخص اختبر 12 مرة. فالموضوع هنا مو أن أنت نجحت أول مرة، أنت شقد كان عندك إصرار وعزيمة حتى بقيت كذا مرة تحاول حتى تنجح. الموضوع هنا يصير أصعب بعد محاولة عن ثانية. الحمد لله يعني أنا راجعت مرة ثانية بشكل سريع، قرأت أكثر، ركزت أكثر، اختبرت بعد 2 شهر. وأتذكر يعني حسب درجتي تقريبا ما ينطوك لما تنجح، بس يقولوا لك باس. فتقريبا يعني ما يقارب 85 يعني طلع الدرجة الحمد لله. فكنت متأكد إن شاء الله أنجح. بعد أسبوع أو 6 أيام بالضبط، 6 أيام أتذكر، يعني دزوا لي النتيجة إنه أنت باس، والحمد لله يعني نجحت الاختبار. الخطوة السابعة هي بعد النجاح إنه أنت تقدم على ال EIT. خلونا هنا نوضح بعض النقاط. الموضوع بقسمين: المعادلة اللي هي معادلة ساعات الدراسة، وترخيص. معادلة ساعات الدراسة حكينا بيها. الترخيص يجي بعد نجاحك بالاختبار، اختبار FE اللي هو Fundamentals of Engineering، أساسيات الهندسة. الترخيص اللي تاخذه أنت بعد نجاحك من ال FE يسمى بال EIT، اللي هو Engineer in Training، مهندس متدرب، أو Engineer Intern يسمونه. هذا تاخذه حسب الولاية اللي أنت عايش بيها أو مقرر تشتغل بيها. يعني طبعا كل ولاية وكل بورد هندسي إلى متطلبات معينة، بس عادة أنت إذا حصلت على EIT معين بولاية معينة، تقدر يعني كأنما تنقله أو تحوله إلى ولاية أخرى بمتطلباتهم الثانية. يعني ما أتوقع تعيده من جديد، ما متأكد من المعلومة 100%، لكن أنا راح أشتغل عليها بالفترة الجاية إن شاء الله. فأنا أخذت EIT مال ولاية تكساس، واللي هو يكون عادة جدا سهل، بس تتواصل وياهم عن طريق الإيميل. بعد فترة أوتوماتيكي هم يظلون يتواصلون وياك ويسووا لك إياه، يصير عندك EIT من عندهم. لكن لحد هنا ما تعتبر أنت مهندس استشاري أو مهندس مرخص إلا بعد ما تعبر PE. الخطوة الثامنة هي أما دخول اختبار PE أو إضافة الخبرة، حسب الحالة اللي أنت بيها أو اللي أنت تريده. بالنسبة إلي أنا يعني عندي 7 سنوات خبرة، واختبرت ال FE وكملت. قبل دخول PE ضفت الخبرة عادي. وكذلك اختبار PE، دخول اختبار PE حسب الولاية والبورد الموجود بشروط. طبعا المعادلة لازم تكون منتهية، الإيفالويشن خلصة. بعض الولايات تطلب فقط عبورك اختبار FE، بعض الولايات تطلب عبورك اختبار FE وعندك أو مقدم سنوات الخبرة. كذلك سنوات الخبرة تعتمد على موضوعين رئيسيين، أو دخولك اختبار FE PE. مثلا على سبيل المثال، أنت عندك خدمة أكثر من 20 سنة، في بعض الولايات ما يطلب أن أنت تختبر FE مباشرة، تروح تدخل PE. إذا كان عندك PhD دكتوراه بالهندسة، إذا كان عندك دكتوراه شهادة الدكتوراه بالهندسة، ممكن أنه أنت تدخل الاختبار PE مباشرة بدون FE، تسوي ويف، لكن تبقى مطلوب 4 سنوات خبرة. لكن إذا اختاريت تدخل اختبار FE وأنت عندك PhD أو دكتور في الهندسة، فأنت تدخل اختبار FE طبيعي، ومن ثم PE، ويكون مطلوب منك 2 خبرة فقط. هذا موضوع مهم جدا لازم الواحد يركز به. لحد هنا يعني أنا حاليا إن شاء الله راح أختبر PE بالأشهر القادمة. ضفت الخبرة عن طريق NCS، وكان عندي مراجع PE. لازم يكون عندك 5 مهندسين مراجع على الأقل 3 منهم PE.
وإن شاء الله نشوف اللي جاي إيش راح يكون. أتمنى إنه الشرح يكون وافي وكافي للأشخاص اللي حابين يدخلون بهذا المجال، وكل التوفيق إن شاء الله للجميع. مع السلامة.